بسم الله الرحمن الرحيم. ما قصة هذا الغار أو ما يسمى بغار السجدة أو كهف بني حرام الذي يقع أعلى جبل سلع غرب المسجد النبوي الشريف؟ سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يبيت في ليالي الخندق، كما كان الكهف شاهدا على سجود سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء لأمته. يعود سبب تسمية الكهف بغار السجدة إلى أن الصحابي الجليل سيدنا معاذ بن جبل رضي الله عنه وأرضاه كان يبحث عن النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم، فدله أحد الصحابة عنه في الغار، فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فوجده ساجدا سجودا طويلا، حتى ظن معاذ أن النبي صلى الله عليه وسلم قد قبض، إلى أن رفع رسول الله صلى الله عليه وسلم جبهته. عندها قال معاذ رضي الله عنه: يا رسول الله، لقد ظننت بك سوءا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معاذ، لقد أتاني جبريل وقال إن الله يقول لك ما تريدني أن أصنع بأمتك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: الله أعلم. فرجع سيدنا جبريل عليه السلام إلى ربه تبارك وتعالى، ثم عاد إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال له: إن الله يقول لك إنا لن نسوءك في أمتك. فوق هذا الكهف، كهف بني حرام، تقع عين النبي صلى الله عليه وسلم أو العيينة. في الروايات أن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بكرها فانفجر منها الماء وتوضأ منها وصلى في هذا الغار. يقع كهف بني حرام شمال غرب المسجد النبوي الشريف.